ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال النبي صلى الله عليه وسلم الجمعة حج المساكين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم قديم مالك بر رؤوف رحيم. الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور الإيمان وزين إيماننا بنور الأحاديث والقرآن والصلاة والسلام على الأحسن الأبيض الأدعى الأشرف الأكمل الذي بشر به روح الله ووعظ له كريم الله ودعا له خليل الله هو محبوب للرحمن معين للأعيان محمد المصطفى أحمد المجتبى علي المقام شفيع الأنام وعلى آله وأصحابه أجمعين خصوصا على أولهم وأفضلهم وأتقاهم بالتحقيق أمير المؤمنين وإمامنا سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالحق والصدق والصواب الشهيد في المعراج الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب أمير المؤمنين وإمامنا سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والعرفان ناشر القرآن أمير المؤمنين وإمامنا سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى مظاهر العجائب والغرائب أسد الله الغالب أمير المؤمنين وإمامنا سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين الإمامين المكرمين المخممين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى الأمير الشهيد بالحق والإيقان معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما وعلى بنات النبي صلى الله عليه وسلم السيدة رقية والسيدة زينب والسيدة أم كلثوم والسيدة فاطمة الزهراء رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وعلى جميع أحبابه وعلى جميع أتباعه أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعيد الإسلام والمسلمين اللهم انصر عساكر المسلمين والمجاهدين الفلسطين والمجاهدين الكشمير والمجاهدين الأفغانستان والمجاهدين في الدنيا أينما كانوا. اللهم أهلك الكفرة واليهود والنصارى والقاديين والإسرائيلية والأمريكية وفي الدنيا كلهم أينما كانوا. اللهم سدد شملهم اللهم مزق جمعهم اللهم نقص علامهم اللهم دمر ديارهم اللهم اخذل من خذل وخالف معاد دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمنا
رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. साथ ही सफर सीधी कर